السلام عليكم الغزالات ديالي، مرحبا بكم عندي في القناة. بالنسبة للناس اللي باغيين ينضموا لينا وغيشوفوا القناة فكنقول لكم حتى نتوما مرحبا بكم والف مرحبا. ما تنساوش تفعلوا الجرس باش توصلوا بجديد الفيديوهات، وكذلك تابوناو في la chaîne باش اي حاجة لحناها تشوفوها وتستافدوا كذلك من promotion. بالنسبة للبنات هذه راه marque Tefal. بالنسبة لهاد la marque ديال Tefal البنات راها ثقيلة، هنا راه فيها 4 ديال البياسات، 4 ديال البياسات، ولكن ملي كيحسبوا دوك الغلايق هما تيتحسبوا. بالنسبة للثمن ديالو كيبقاو دايرين 599 درهم. البنات مرجان هذه راه حتى هما داروا فيها الالعاب ديال عاشوراء، داروا فيها طعيرجات بنادر. المهم انا باش ما يجيش الفيديو طويل راه قسمته، كل مرة غنلوح لكم شوية. بالنسبة لهنا البنات هذه حتى هي ال Tefal cocotte ديال الضغط. بالنسبة لهاد الكوكوط ديال الضغط تتبقى دايرة 799 درهم، كندير 1000 وزيادة. مهم كاين هادو حتى هما فيهم 4 ديال les articles، كاينه كاميله كاترونه. المهم فيها جوج ديال الالوان، فيها ال noir وفيها هاد الغوش، فيها حتى الاحمر. بالنسبة للثمن ديالها تيبقى داير 699 دراهم. مرجان دايرة promotion في الماعن، دايرة بيلات ديال المنتخب، المهم دايرة شحال من حاجة دايرين فيهم promotion الناس ودايرين les articles اللي زوينين. بالنسبة لهادي شوفوا تبارك الله شحال فيها من بياسه. هذه البنات راها ثقيلة ومن التحت ثقيلة. المهم ال qualité ديالها زوينة، حتى هي فيها 4. بالنسبة للثمن ديالو كيبقى دايرين 729 درهم. البنات هادو الشكل ديالهم زوين وكيبقاو ثقال. هادو حتى هما فيهم هاد تبارك الله هادشي هذا، فيها اللي معاها المقله والكبير يعني الصغيرة الجميلة، فيها 6 ديال les pièces، 8 ديال les pièces، حيت هادوك الغلاقات حتى هما كيتحسبوا. بالنسبة للثمن ديالهم هادي البنات زوينة، دايرة 319 درهم، بحال تقولوا 6400، زوينة. عجبوني كذلك حتى هاد المقيلات، فيها الكبير وفيها الصغير. بالنسبة اللون هنا كاين اللون ازرق، يعني اللون ديال هادو ازرق، هاد المقيلات هادو المهم كيبقاو ثقالين. ها انتم هذا هو الشكل ديالهم البنات. البنات هادو راه ماشي خفاف، واللي كتكون خفيفة معروفة عليها كتكون كتحرك. المهم هادو البنات ملي هزيتهم راه ثقال. بالنسبة للثمن ديالهم دايرين لهم ثمن 199 درهم فاصلة 95، بحال غتاخدي الوحدة ب 100 درهم، يعني كيبقاو جوج. عقلتوا البنات هادو فاش قلت لكم سيروا خذوهم راه داروا فيهم promotion، دابا رجعوهم للثمن الاصلي ديالهم. هادو هما اللي فيهم 24 بياسه، ردوهم البنات 599 درهم، فيهم 24 بياسه. عقلتوا البنات قلت لكم سيروا خذوه، كانوا حطوهم بالوينات وبالزرق، كانوا دايرين لهم واحد الثمن مناسب، كانوا دايرين 199 درهم. كاينين هادو البنات حتى هما 3، هاد المقيلات حتى هما 3، فيها ال noir فيها عاوتاني الغوج. المهم هادو بالنسبة فيها الصفر. بالنسبة للثمن كيبقاو دايرين 179 درهم، كاين فيها 18 وكاين فيها 22 كاين فيها 60، يعني على القياس. كاينين هادو حتى هما فيها 3 من صغير حتى الكبير، كاين صغيرة كاين متوسطه وكاينه الكبيرة. حتى هي بالنسبة للثمن ديالها كيبقى داير 249 درهم، بحال غنقولوا 5000 ريال. البنات داروا les jeux ديال الدراري الصغار بالنسبة لعاشوراء، داروا مونيكات، المهم كاينين طارج وحط طعيرجات عجبوني، انا غادي نصورهم لكم. المهم البنات فعلوا الجرس باش توصلوا بجديد الفيديوهات، راه كاينين شي حويجات اللي زوينين بحال المونيكا هذه ديال 109 دراهم، يعني 2200. كاينه هذه حتى هي، هانتوما البنات هذه لابسه la robe، هذيك دايرة 79. بالنسبة لهذه اختي هذه دايرة لك اختي المراة والراجل والدريه الصغيرة اختي والمراة حامله والكوزينه وال bébé، ما نقولش لكم هذه عجباتني الشكل ديالها. بالنسبة للثمن ديالها كيبقى داير 249 درهم، 249 درهم بحال نقولوا 5000 ريال، ولكن راه فيها بزاف ديال les articles، فيها poussette، فيها لافابو، المهم فيها بزاف ديال يعني ديال الحوايج ضمن، يعني غتاخدي بزاف ديال الحوايج. اللهم خدي حاجة تكون بقى كما كتشوفوا هنا كاينه ديال 199 درهم، كاينه 119 بحال هذه ديال 89. هذه اللي كتخيط بحال مثلا كدير فيها الخيوطه كتصايب لك يعني شكيلات بالليد ديال 109 دراهم، كاين 129 درهم. المهم كاينين حويجات زوينين للوليدات الصغار. كما كنقول لكم البنات دائما les grandes surfaces كيجيبوا القشيوشات ديال الولاد الصغار، ما كتكونش فيهم الريحة، يعني ما عندهمش واحد الاثر على الوليدات الصغار. فكنفضل انا عوض ما غناخذ بزاف ديال الحوايج على برا فناخذ غير حاجة وحده تكون مقاده وتكون زوينة وما تضرش الدري الصغير، surtout الدراري الوليدات الصغار مع عارفين البلاستيك ملي كيكون معاه وديك كتكون فيه الريحة راه automatiquement كيضر في العين. المهم بالنسبة لهاد الطوموبيلات هادو راه كيبقى كل وحده كتبقى دايرة 50 درهم. ايوا هنا الطعيرجات، المهم هنا كانوا شي بنيتات مقصرين بالطعارج، قلت خليتي يمشيو عاد نمشي نشد لكم الطعيرجات. بالنسبة لابتداء الطعارج كيبداو من 9 ديال الدراهم، ولكن البنات راه مزوقين صارعينهم شي حاجة زوينة. اللي عجبتني البنات هي هذه ديال المبره. هادو البنات هاد الثوب هذا ديال المبره فيها الحمر والخضر يا اختي، طعريجه مغربية قحه. 100%. البنات الشكل ديالهم فن وفيهم واحد الصوت اللي هو زوين. ها انتم البنات هذه دايرة لها 50 درهم، ولكن بغيتي ديرها souvenir لشي واحد يكون على برا ولا ديرها souvenir مع خواتاتك، كيبقاو يعني طعيرجات زوينين. فيهم زواقات اللي هما زوينين، كاينين اللي simple وكاينه اللي مزوقه على هذا الشكل هذا. كاينين حتى البنيدرات. فهنا كنحاول ما نشدش الناس، المهم سمحوا لي الا يعني تحركت لي يدي ولا شديت الارض ولا شي حاجة باش ما نشدش الناس، على حسب الخصوصية ديال كل واحد. كاينين هنا حتى الطعيرجات اللي كبار. شوفوا البنات هنا راه دايرين واحد الزواقات زوينين. بالنسبة لهادو دايرين 39 درهم، والكبيرة دايرة 39 والصغيرة دايرة 32 درهم. بالنسبة للطعيرجات القهويين، شوفوا البنات هادو مزوقينهم. شوفوا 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 جمالية المنظر شحال زوين هاد الطعيرجات، والله الا تبارك الله ما شاء الله زوين. كاين هاد الدريبكات حتى هما دايرين لهم 33 درهم ديال الوليدات. المهم اللي بغى يدير شي souvenir لشي حد ولا بغى يعطي شي souvenir. المهم هنا كانوا الناس كيضاربوا زعما، ما نقولش لك يعني بحال في الزنقة مقصرين، ومعاهم حتى هما دوك الناس اللي دايرين واحد الجو زوين. دايرين كذلك حتى البنيدرات. هنا كانوا واحد الناس غادي يدوزوا، فحاولت نبعد باش ما نشدهمش حيت هما كانوا باغيين ياخذوا البنيدرات. جيت هنا البنات، شوفوا هذا القنبري هذا، شوفوا هذا والله الا خذوه وديروه ديكور. شوفوا البنات الشكل ديالو شحال زوين، كاتبين فيه Maroc، الشكل ديالو زوين. كاين اللي بحال هكا مزوق وكاين اللي simple. اللي حدا هذوك اللي بالغوش حتى هما simple، هادو دايرين 34 درهم. كي خديتي المزوق كي خديتي العادي كيبقى داير 34.95 درهم، يعني 35 درهم، 700 ريال. كاين هذه حتى هي الوليدات الصغيورين، شوفوا البنات الجلد ديالهم مزوقين وكيبانوا زوينين. ها هما هادو هما simple، الشكل ديالهم زوين. اللي بغات تاخذ شي souvenir في هاد عاشوراء، كاينين الطعيرجات عفوا. ممكن شحال من حاجة زوينة عجبتني. انا اهم حاجة عندي ينال الاعجاب ديالكم الفيديو، تخلي التعليقات ديالكم. البنات كنخلي لكم حتى الاثمنه، فمازال غنلوح فيديوهات جداد. مرجان دايرة منتوجات اللي زوينين، دايرين حتى هما promotion، علاش لا تمشيو تستافدوا من ال promotion. ها نتوما شوفوا البنات، كاينين les jouets بزاف بزاف. هذه دايرة 74 درهم، كاين هاد الطوموبيله دايرة 86 درهم، كاينه اللي ب télécommande ديالها. المهم جابوا بحال مثلا هاد الكولفازير هذا حتى هوايا الثمن ديالو حتى هو زوين، داير ليه 149 درهم، يعني نقولوا 150 درهم، يعني 3000 ريال. كاينين هادو بالنسبة للوليدات اللي كيكونوا صغار كتلاهيوهم. المهم هنا البنات انا كنصحكم، علاش انا ما كندير حتى شي حاجة، ولكن كنقول الصراحة غادي ناخذ هذه مقاده وما فيهاش الريحة، لولدي الصغير ما تضروش في عينيه، راه فكنفضلها على شي حاجة اخرى. وما نشريوش البنات بزاف بزاف، نبقاو غير نلوحو، فناخذ غير حاجة تكون زوينة وتكون صحيحه وتكون مزيانه. هادو داير ليها الثمن ديالها زوين، بالنسبة 39 درهم، يعني نقولوا داير 40 درهم. هادو هنا كاين هاد les articles، كاينه ديال 17 درهم، كاينه ديال 18 درهم، كاينه ديال 32 درهم، على المهم البياسه اللي خديتي. فمرجان دايرة واحد ال rayon دايرة الوسط هذيك، حاطه فيه بزاف ديال الحويجات اللي فيهم promotion. فما تنساوش تخليو لي واحد التعليق يكون زوين بحالكم، فهذا طلب وليس امر، وكيشرفني التعليقات ديالكم. ومرحبا بكم عندي في القناة وسلموت عليكم.